السلام عليكم اخوتي، جمعه مباركه، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. جمعتوني الخوت، صليت وجيت نزور الوالد هنايا في المقابر. شوفوا سبحان الله العظيم، جبرت واحد الشيء غريب جدا والله العظيم. شوفوا سبحان الله، جات واحد شوفوا دعيوا لي بعد مع الوالد بالرحمات هاد نهار الجمعه. شوف سبحان الله، ها هو الوالد. شوفوا هاد القطيطه هادي فين جات وولدتها انت. شوف سبحان الله سبحان الله، واحد الجمال عطاها الله، لا اله الا الله. شوفوا شوفوا سبحان الله، شوفوا ما تخافش ما تخافش. شوف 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 كيفاش كتخاف على ولادها. الله اكبر، مسكينه واحد مات لهنايا. شوفوا الاخوان، اش ما تخافش ما تخافش ما تخافش، والله الا هذا ميت، لا اله الا الله، الله اكبر، الله الا مات لا مسكينه. والله الا مات لا واحد الاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. وهيداك مسكين هو ميت واقيلا بالبارد ولا بالجوع ولا. دابا هادي خصني نجيب لها ما تاكل. شوفوا مسكينه شحال عندها، مسكين هذا والله الا بقى فيا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. مسكينه خصني نجيب لها شي حاجة ما تاكل، غادي نبقى نطلع عليها يوميا، نجيب لها ندوز نجيب لها الماكلة. سبحان الله سبحان الله. شوفوا الاخوان، سبحان الله فين جات فوق الراس ديال الوالد مسكينه ولدت. سبحان الله، والله الا بقات فيا هذا مات لا بوبري، اللهم الله واش مات بالجوع ولا بالبروده. عرفتوا الاخوان، والله الا عز عليا هذاك اللي مات لا مسكين، والله باينة مات بالجوع ولا بالبرد، فهمتوا كيفاش بارد، وباينه يلاه ولد يلاه شي يومين يمكن. فهمتوا، انا جبت لها هاد اللعيبة هادي. ايوا سبحان الله، والله الا ضرني خاطري يا الاخوت ملي جبرتو ميت، والله الا بقى فيا بالله، لا والله لا حول ولا قوة الا بالله. حتى هاد البلاصة دي مهمشه شوية هنايا، فهمتي، كيدخلوا ديك كيشمكروا هنايا. Déjà انا مرة اخرى عملت واحد الفيديو هنايا، كيدخل يسكر هنايا فوق القبور اصاحبي، ما كيحشمش يا صاحبي. والله الله يرحمهم ويوسع عليهم. فاطمة كتموت بالجوع، شوف مسكينه كانوا عندها 4، دابا بقاو 3 هنا. شو مسكينه، شو جبت لك تموت بالجوع. انا خصني ما عرفتش هاد الواحد شنو نعمل له الصراحة. والله دابا كنبغي نحيد لهاد الواحد اللي ميت، كتبقى تجري مورايا، فهمت. مسكينه عدلت لها الماء يتشرب، هنايا جبت لها ديك العلبة هي كتاكل.